شنو وجدت اليوم للعشاء. هكا هنايا عندي هاد الحشوه هنايا اللي هي الدجاج والبصله والفرماج وخيزو والقرعه، كنت شحرتهم بحال هكا شاط ليا، كنت عدلتهم البارح. دابا غادي نعمرهم هنا. نتوما غادي نفرش هاد ال papier هنايا باش نحطها فوق منها بحال هكا. غادي ندهنها شوية ديال الزيت هكا، ندهنها هكايا، وغادي نسرح فوق منها هذاك، لكن دقيق ما عنديش كيفاش ندير. المهم غنطوي الجناب ديال ال papier بحال هكا باش ما يتحرقوش وصافي. وغادي ها هي غادي نشدها نسرحها هنايا هكا. ها هي دابا غادي نخوي فوق منها هذا الخليط هذا هكا، راه فيه القرعة محكوكه وخيزو محكوك، يعني الجزر مشحرين بالبصله والدجاج مسلوق حتى هو، والشعريه الصينية، وعملت معاهم الفرماج. صافي دابا سرحتهم بحال هكا، وغادي نسرح واحدة اخرى وغادي نحطها فوق منها بحال هكا. جات يا سلام. المهم انا عدلت جوج، وحده ها هي، وغادي نزيد حتى هذه هكا. المهم معايا ها هي الثانية، هي هذه الثانية. غادي سرحت هاد المسمنه هذه هكا، غادي نهزها عاوتاني نحطها فوق هذيك العجينة الاخرى بحال هكا. كتجي يا سلام، ما نعاودلكمش فنه. دابا غادي نغطيها بحال هكا ونلصقها. هانتوما الثانية كيفاش غادي نشدها هكا باش نسميتو بديك الفرشيطه، بداك الفرشيطه بحال هكا. ويلي التليفون غادي يطيح بحال هكا، نشدها بالفرشيطه من الجناب وصافي. وغادي نشعل الفران ونطيبها من فوق ومن تحت حتى طيب من التحت، عاد نشعل عليها من الفوق باش ما تحرقش. هذه كتجي بحال les empanadas españolas، داك les empanadas اللي كتباع هكاك في الميركادونا بحال هكا. خشيت الفران بحال هكا، غادي نتسنى عليها واحد 15 دقيقة هكاك، وغادي نوريكم كيفاش جات. ولكن محال الفيديو سالا.